قارك بدو علماده كفصيران الذكر كله هنا التصبيح يعني إلهي سبحانه وتعالى وحتى المام يا مركا سيد داو وينوت بل إيه عكسي أنا وكداو آدنه مرك حوق يحول يوح هلنا ينا كبر كو قادة كبر كان وكداو مركا هل ين النبي محمد عليه الصلاة والسلام مركي ونصر جاية جوش هي النمعاض هلينا يدم لازم بالويري إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا مركا دركته إلهي جوشي سوين يكوتمي هي فرشاد ويكوتمي ودركت دتك الدين تسوق لي ما هي السماء إلهي فصبح بحمد ربك واستغفره آدنه مركا يقول استوي كبران دابا تنا واحد هو مالنتي حريتها ومالنتي حوق الله صوبان ديك ومالنت ضدك ورد مسوي ومالنت ما ضحت خطبه ضيصه ما ضحت هذا شهر دابا ما حيكون هذا الشهر واقول سني وحوق سني ويقا الشيغا مال ما حريتها هي مال ما استغلالك هي مال ما هلا شيغا ودن اذن هو يسقا الشيغا الى هي ستاين ما امرين الى هي وحينا امري هداد حصيسان مركا درينتد نعمه الله سبحانه وتعالى يا تقول ايستو يا عدو قاك هاردعه إلهي كاريبه يا مبدأه وفافه يا ضدك الرأي قاك قاتل دينت الله صوق له تانا أبا المركز يا شكر قيد وحويا بإلهي إلهي فصبح بحمد ربك واستغفره ما أنتان إلهي أم بالله شيغا ما أنت دبت لقو تشيرنا إلهي أم بالله حصايا الله شيغا ما أنت برادها لقو تشيرنا إلهي أم بالله حصايا الله شيغا تجدد النعمة ولا سجود ولا شكر إلهي يوم بالله حصاه سجود ونوع من الشكر ونوع من التصبيح قفكم مركز سجود معيد هذا سبحان الله بدير هذا مركز سجود الصوت الله ما يراده سبحان ربي الأعلى بالله يراده نعم كم مركز شوفوا دار لك الله دقة إذن إلهي وحينا تلمام يا سبحانه وتعالى عافمات كآدنه إنه كتر إلهي شيك شيك جيسة يا أمانتيسة إنه كتر عافماتك بني آدمك هدي عليل أدلا كولانتو عليل وهذا عيل بني آدمك بضي أما هالنغضو مصايبك لو كو هبستي سيدا تا ذنوب توكا دلتي يا عماشة سميسو سيدا مشكلاتك قدرت الله كولانتي النبي يونس وكالي أما النبي محمد عليه الصلاة والسلام وحي أي بدان قريشي لبد بوح الليل فصبح بحمد ربك إلهي التصبيح سبحانه وتعالى أيها الأحبة واحد وقاتها إن كل نحن الله كون دن وإلهي التصبيح سنية كون دن ودوق كيير يوي هي التصبيح دوق قول خلاف سنة وكآدنه يجنك سدردد بإلهي وحلي ويصبح الرعد بحمده أنكت كاد مغلي سار إلهي بو تصبيح سنيا إسقو إلهي كده هي حمد الرب سبحانه وتعالى إلهي وحق القرآن كأنه قلت المام وسخرنا مع داود الجبال يصبحنا والطير إلهي وحين قال ربي يا النبي داود الشنبره يبور الله تصبيح سنيا بل القرآن كوحين وشيقيا الكائنات كلها إن تصبيح سنيا وحشوا من تصبيح سنيا ألم ترى فليلى يحلي تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم انه كان حليما غفورا سماواتك تضبض يدلك اي ومن فيهن با الى هيله ويونيفرس كوردن كونك دمانتي وان من شيء با الى هيله وحبب الشيء مجره الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تصبيحهم لما انتود الهي بيو تصبيح سنيا ايدنكم بان فهمين سيدو تصبيح سنيا با الهي الهي سبحانه وتعالى وهي الهي وحينا وشيغ كائن كستابا اما شرك كستابا شريتان كستابا قاب قارو سقو تصبيح سيدا الهي ولحرين اليه الم ترى ان الله يسبح له من في السماوات والارض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. مي انا درك اني با الهي لي مي ادوغين
in cirka iyo dhulka waxa joogaaba ilaahay uu tasbiixsanayaan, iyo shimbirahan baalasha kala fidinaya inay rabbigood u tasbiixsanayaan. ilaahay baa wuxuu ogyahay, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa wallahu calimun bima yafcaluun. idan ayuha alaxibah,